جوازات يا شيخ، كنت اراجع جوازات تكريت، ف ما هاي سنة؟ هذا الحكي قبل سنتين. اي، فقالوا لي روح تعال الاربعاء اللي يجي. انطيتهم الجواز الاربعاء مجرد تجديد. تدري انا كنت اداوم بالجامعة ويومي رايح، فما مستعجل. جيت الاربعاء، قالوا روح تعال الاربعاء تجي لان المدقق ما موجود. جيت الاربعاء، قالوا لي روح تعال الاربعاء تجي، المدير مجاز. جيت الاربعاء، قالوا روح تعال. المهم شيخ، بدون مبالغه، شهر و7 ايام نصا كل اربعاء اروح لان الطريق عليهم. والله اخر شيء انا افتهمت انه الجواز ضيعوه والمعاملة راحت. ما معقول يعني اكو هيك حفاظ. بس قلت انا استفدت موضوع اكتب عليه يعني قضية وتعاني منه الاف المواطنين، خل اترك الجواز. كتبت هذه القضيه، قصيدة عنوانها قضية جوازي. فوقتها خابر انا مروان الناجي، قال اخوي يريد لقاء ويوم السبت، فملزم محرجين انه خلينا لقاء معاك لانه فلا تخيب امالنا او تحرجنا. قلت عندي قصايد كلها نقد على الدوائر يعني، وتدري اللقاء مباشر، يعني احيانا ما يقدر يعني يتلافون شيء. قال انت سولف بكيفك اذا، والوضع كان ايضا يعني يخوف، مو يعني كل ما تحاسب على. المهم، فاقول كل ما اراجع شغلتي قيد الانجاز، وكل ما اجي القى المدقق مجازي. راجعتهم صف اول بدرس بزاز، واليوم اخر درس نوري ورازي. وانا هلي بالناعمه مو بالاهواز، لكن معقل وافتهمت ابتزازي. وقريت فتوى ناشرينه لابن باز يذكر بها الدخان انه مخازي، لو ما قريتها كان دخنت قلواز من كثر ما تقهر قضية جواز. وقريت فتوى ناشرينه لابن باز يذكر بها الدخان انه مخازي، لو ما قريته كان دخنت قلواز من كثر ما تقهر قضية جوازي. طبعا طويلة قصتي، بس بيجاز ودي أبين للجميع انحيازي. أنا قصيدي للوطن بل وفمتاز، وغيري سكت ويقول ما الله موازي. موبايلي في وضع صامت وهزاز، أنا استحيل أحط نغمة الجهازي، شلون نطرب والمصايب بنجواز. أنا أعتبر نفسي بقاعة تعازي، واسواق سوداء أشتري النفط والغاز، وعاف حق ولا أصير انتهازي، وامشي مع دروب المهالك بعكاز، أبدا ولا أشكي للردي في معازي. واليوم صار الحر للبوم يعتاز، وصرنا ضحية بين محتل وغازي. ابن الحمولة منخذل واتبع فاز، وكل ما ولانا واحد برجوازي. وحياتنا صارت متاهات والغاز، حتى خضع فولاذنا للقزازي. والطيبة ما كل واحد لها حاز، ألا الذي فعله ورا الطيب جازي. وسلامتكم. بس انت ما جواز، الجواز ولا هذا، يعني قضيتك ما كذا ما تقل قضية جوازي، كل ما اراجع شغلتي غيد الانجاز. ايه يعني بس هذا البيت. ايه مو على مو لا، يعني لازم تشرح القصيدة يلا. ايه هو انا يعني تكلمت عن يعني سبب انطوني عاد جواز ذاك فعلا ضيعوه، بس اعطوني جواز حرف جيم مكانه. بس اسكت بس.